احب امكانية لعب مبابي. مبابي مدريدي برشلوني. إيه، شلون قريب عليه، يعني شلون يعني مواصفات، تحب هيك مواصفات لاعب او عنده كم مواصفه قريبه عليك. مثلا قريب. السرعة اللي قريب على مبابي، مو عن قريب وانما يعني اكو فد مواصفات يعني انا احسها انه قريب علي بيها. مبابي لاعبك العالمي يعني مفضل بالنسبة لي، لكن انا اللي تجيني ميسي، يعني ماكو احد يجي مكانه. اسطورة العالم ميسي، افضل لاعب بالكون، ماكو لاعب يجي مثله بعد. هنا راح يزعلون عليك، يقول لك اكو كثير، مارادونا. لا ميسي، كريستيانو رونالدو. رونالدو اكيد، يعني رونالدو لاعب مجتهد، لكن ميسي موهبة يعني ما تجي بعد قرون من الزمن. اسطورة العالم تعتبره؟ اكيد. زين، محليا منو لاعبك المفضل اللي تاثرت به؟ كابتن رزاق فرحان، نوجه له تحية. يعني تحياتنا. اكيد يعني قناص. احب style اللعبة، يعني style يعني تحسه نازك حلو يعني. زين، تلحقت عليه؟ شفت مبارياته؟ يعني ما ملحق عليه، لكن اشوف له فيديوهات هواية يعني. يعني حتى هسه هو كبير، تحس يعني تباوع عليه يعني امكانية يلعب، هو يلعب دائما.